أيها الحضور الكريم، ننتقل الآن إلى تكريم الفائزين. أولاً في فرع حفظ القرآن الكريم كاملاً مع التجويد. في المركز الأول عبد العليم عبد الرحيم حاجي من كينيا. في المركز الثاني محمد دماج محمد شويع من الجمهورية اليمنية. في المركز الثالث أحمد شخمامي دوف من الاتحاد الروسي. في المركز الرابع محمد أمين حسن من الولايات المتحدة الأمريكية. في المركز الخامس نادي سعد جابر محمد من جمهورية مصر العربية. ثانياً في فرع حفظ القرآن الكريم كاملاً بالقراءات العشر. في المركز الأول محمد أحمد الجد من جمهورية الكاميرون. في المركز الثاني عبد الحكيم علي عبد الرحمن من جمهورية الصومال. في المركز الثالث عبد العزيز علي أمجد الدروقي من دولة ليبيا. في المركز الرابع زياد يوسف إبراهيم من المملكة الأردنية الهاشمية. في المركز الخامس أحمد علي أحمد الحدا من الجمهورية اليمنية. والآن ننتقل إلى فرع التلاوة والترتيل. في المركز الأول عبد الباسط وراش من المملكة المغربية. في المركز الثاني عبد الرشيد رزاق عبدور من جمهورية باكستان الإسلامية. في المركز الثالث حسن عبد الله أمتوليلا من جمهورية تنزانيا الاتحادية. في المركز الرابع فاتح بابو من الجمهورية الجزائرية. في المركز الخامس يوسف جاسم محمد العيناتي من دولة الكويت. تكريم فرع حفظ القرآن الكريم كاملا مع التجويد صغار الحفاظ. في المركز الأول عبد الرحمن أسامة عطية من دولة ليبيا. في المركز الثاني أبونا محمد عمر من جمهورية الكاميرون. في المركز الثالث أيمن محمد سعيد درهم من الجمهورية اليمنية. في المركز الرابع
في المركز الرابع محمد أحمد عبد الحميد من جمهورية باكستان الإسلامية. في المركز الخامس أبو الفضل صمد ميرابي باسمنج من الجمهورية الإسلامية الإيرانية. جائزة الفرع التقني أفضل موقع إلكتروني للمؤسسات باسم نظام أهل القرآن عبد الرحمن البديري من الجمهورية الجزائرية. أفضل تطبيق إلكتروني للمؤسسات باسم تدارس القرآن فهد سعد سبيعي من المملكة العربية السعودية.